ازيكم كل متابعين عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. راجع لكم فيديو جديد، واول مره طبعا اعمل التورته دي عندي على القناه، او الديزاين ده. ده تورتايه طبعا طالعه ترند يعني، لجنس المولود. فهنعمل التورتايه دي من الاول للاخر كده، واقول لكم ازاي تجيبوا افكار للتورت دي عشان تطلع معاكم بالجمال ده. اول حاجه كده، يعني في حد كلمني وكده قال احنا عايزين نعمل تورتايه لجنس المولود، بس تكون التورتايه كلها بيضه ومفيش عليها اي حاجه تبين اصلا ايه هو جنس المولود. يعني كان في حد عامل، واحده عامله مفاجاه لجوزها، ف اللي هو الترند اللي انتوا عارفينه طالع اليومين دولت وكده. فاول حاجه كده هنعمل التورته دي مقاس 20، ارتفاع 4 طبقات. فهنعملها بالشكل ده. طب التورتاية دي لو انا عايزة اعملها وفي اشكال تانية كمان لجنس المولود، انا بروح على برنامج اسمه بنترست. البرنامج ده بتروحي على جوجل بلاي تكتبي بنترست سواء بالعربي او بالانجليزي، هيظهر معاكي هو حرف البي كده بالاحمر. لازم طبعا لو انت بتشتغلي الشغل بتاعنا ده لازم يكون موجود عندك البرنامج ده. عايزه اقولك البرنامج ده بايده ورجلي في كل حاجه، سواء مثلا في طبارات، سواء في شكل تورته معين او ديزاين معين، بطلع منه كل حاجه انا محتاجاها. فكانوا باعتيني الشكل ده. فطبعا رجل البيبي، فعايزة اعمل رجل البيبي اعملها ازاي. فرحت على بنترست جبت يعني ازاي اعمل رجل البيبي. انا بحب الرسمة وكده، بس مش ان انا اكون مبدعة يعني. المهم عرفت بتتعمل ازاي، عملتها وعملت صاج 35 في 55. ده بياخد معايا 6 بيضات و650 جرام من الاسبونج، معاه معلقة محسن جل ونص كوباية من المية والفانيليا. ضربتهم مع بعض في العجان ودخلتهم الفرن. طبعا الصاج بيدخل على درجة حرارة عالية، أعلى حاجة عندك في الفرن. طبعا اللي كانت بتسألني بتقولي درجة الحرارة عندك كام في الفرن؟ والله الفرن يا جماعة بتاعي ملوش درجات حرارة، تمام. فأنا بعلي على أعلى درجة حرارة في الفرن بتاعي على الصاج. لكن لو أنا مثلا هدخل حلل الفرن بعمله على درجة حرارة متوسطة، اللي هو الزرار بيبقى في النص كده، وبسيبه مثلا نص ساعة. بروح بقى ابص على الاسبونج وكده. تعرفي ازاي ان الاسبونج استوى معاكي؟ لما تلاقيه خلاص ارتفع معاكي وتحطي ايدك عليه كده تلاقيه خلاص، تحسي ان مش تحته مية وكده. فتمام كده يبقى الاسبونج بتاعك جاهز معاكي. بطلع بقى الاسبونج سواء في الصاج او في الحلة. لو في الحلة بركنه على جنب كده، ممكن اعمله قبلها بيوم لو مش مستعجلة. لو مستعجلة بعمله في السجان. خلاص يعني لو في تورته مستعجله عليها بعملها في الصاج على طول، ما بتاخدش معايا وقت. بضربه الاسبونج وبسلك الجوانب كده بعد ما بيطلع من الفرن، بحط ورق حواوشي واقلبه على الرخامه. كانت طبعا بتسالني هو انا بعمل الاسبونج بس الوش بيطلع كتير قوي في الورقه. بصي لما الوش يطلع معاكي كتير في الورقه اعرفي ان الاسبونج بتاعك ما كانش اصلا مستوي. لكن لو هيطلع طبقه رقيقه يبقى كده الاسبونج بتاعك مستوي. وهو سخن كده بعمل الجوانب. تمام. بحط ورق الحواوشي بقلبه على الرخامة وهو سخن، بسيبه بقى نص ساعة ساعة كده حسب طبعا ما انا باجي اشتغل. وبعدين ابدأ اشتغل. طبعا بيبقى الاسبونج خلاص برد، فبتقدري ان انت تتعاملي معاه. لكن لو حلة بقى طبعا بياخد معاكي وقت وكده، والصيف طالع فالموضوع هيبقى صعب وكده. خلاص. اللي كانت طبعا بتسألني ليه وانت معتبري بتشتغلي بالحلل، انا مش بشتغل بالحلل لان ساعات بيبقى معايا اوردرات كتير، فمبقاش معايا وقت ان انا اسوي بقى الاسبونج واستنى لغايه ما يبرد وكلام من ده، فبشتغل بالسيجان. مش معنى كده ان انا بشتغلش بالحلل. ان شاء الله في فيديوهات جايه بكون شغاله في الحلل وهوريكم برضه. يعني بشتغل من ده ومن ده. طبعا هي كانت قايله لي على جنس المولود هيبقى ولد. فطبعا الولد بيتعمل له اللون اللبني ده، والبنت بيبقى بينك، تمام. ف هعمله طبعا 4 طبقات، تمام كده. هي كانت محتاجة بس الحشوة اللي جوه لون جنس المولود، ومن بره يكون التورتاية كلها بيضة مفيش فيها أي حاجة. طبعا هعمل طبقة خفيفة من الأبيض زي ما انتم شايفين كده، ان انا بس يعني ايه اشيل بقى الفتافيت الكسر اللي بيطلع مني من الكيك وكده، وابدأ ان انا اجلسها بقى تجليسة كويسة بالكريمة، بحيث ان اللون اللبني ده مش عايزة يكون باين خالص.
خلاص، عشان طبعا اللون اللبني ما يبانش. خلاص كده. وعايزة اقول لكم على حاجة كمان. ناس كتير بيسألوني بيقولوا لي: وانت ليه مش بتنزلي فيديوهات زي الاول؟ عايزة اقول لكم ان انا الفترة دي العجان بتاعي اتحرق كذا مرة. ممكن في شهر واحد. مش ان العجان آه، مش حلو، لا، هو بقاله 3 سنين معايا. وكنت بحمل عليه كتير جدا. بس ما تعرفوش، هو فجأة كده العجان، وفجأة انا تعبت، وفجأة عملت منظار. ويعني بصوا الدنيا كده ما بقتش احسن حاجة. وفي نفس الوقت كمان الخامات غليت جدا. فطبعا موضوع ان الخامات تغلى عندك وتيجي بقى تغلي على الزبون، لا، تحسي ان انتي بتقولي له حاجة مش قابلها ومش عايز يقبلها. تمام. بس على فكرة والله الموضوع ده بيبقى خارج عن ارادتنا، بيبقى خارج عننا احنا ملناش ذنب. مش احنا اللي قلنا لاصحاب المحلات يغلوا علينا الخامات. احنا نفسنا ان الخامات، بصوا، ترخص بحيث اننا احنا نقدر نشتغل اكتر. يعني احنا ايام ما كانت الخامات رخيصة كنا بنعمل عروض. يعني احنا كنا بنعمل عروض حتى لو مفيش عندنا شغل. يعني كنا بندخل شغل، فبالتالي الخامات غالية، فانت مش قادرة تعملي عروض، مش قادرة تطلعي شغل. فالموضوع برضك مؤثر علينا احنا كمان. عشان بس اللي بيسألوني يقولوا انت ما عدتش بتصوري، ما عدتش بتنزلي فيديوهات. انا الفترة اللي فاتت دي يا جماعة كنت بصراحة يعني حالتي كانت وحشة جدا صحيا وكمان نفسيا. فهو ده اللي كان مأخرنا عليكم في الفيديوهات. والله عايزة اقول ان انا معايا كمية فيديوهات على التليفون. بس ان شاء الله نحاول ان احنا ننزل فيديو كده مع بعض، وربنا يسهل لنا الحال ونشوف هنعمل ايه في العجان بتاعنا. يعني هي الفيديوهات دي كلها اللي انا بنزلها لكم دي، اعرفوا ان الفيديوهات دي كانت عندي على التليفون. خلاص. يعني مش في الوقت الحالي العجان بتاعي بايظ وموقفة شغل بقالي تقريبا اسبوعين. ادعوا لي بقى بالله عليكم كده، لان بصراحة الدنيا مش احسن حاجة معايا. وكمان ناس كتير دخلت عندي على الصفحة بتاعتي او على البيج بتاعي. برضو هي هتلاقيها نفس تورة وجدات ملك. يعني انا كنت عاملاها باسم القناة بتاعتي القديمة. خلاص. فجيت بقى انا بس حبيت ان انا اقول لكم عشان بس اللي بيسألوني، وفي نفس الوقت بجاوبكم على الأسئلة اللي انتوا بتكتبوها لي. ان انا في ساعات ما بردش على التعليقات، مش قلة اهتمام، لا بالعكس، انا بحب ان انا ارد على الكومنت كده تبقوا سامعيني. خلاص. لكن في الكتابة طبعا يعني بيبقى كلمتين مختصرين وكده. وعايزة طبعا اشكر كل اللي دخل سأل عليا في الخاص. طبعا بجد سؤالكم عليا حاجة بصراحة بسطاني جدا. وكمان اللي بيدخل كمان يسأل عليا كمان في الكومنتات، متحرمش منكم ابدا. هنزل لكم طبعا الفيديوهات واحد واحد كده. يعني فيديوهات على فكرة والله العظيم من رمضان، يعني فيديوهات كنت عاملاها من رمضان وكنتش لسه نزلتها. وقولوا لي مبروك لان القناة بتاعتي اتفعلت الحمد لله. الحمد لله يعني. هنبدأ بقى ننزل لكم ان شاء الله فيديوهات منتظمة. وبعد طبعا ما عملنا شكل رجل البيبي، عملت كده بالخلة بتاعت السنان، عملت الشكل زي ما انتم شايفين. وعملت كمان الأرقام. ما كانوا طبعا طالبين 1+1=3. فطبعا هو 1+1=2. قالك لأ، هو 1+1. فجابوا التالت بقى. فهي معرفش، هي حسابيا أنا مش فاهماها لكن هم فاهمين. فزي ما هم عايزين. وطبعا رقم 3 ده كان المفروض يبقى رفيع عن كده، مش عارفة أنا أصلا تخنته ليه. بس وعملت رجل البيبي. فأنا عملت دست ذهبي على كريمة. انتوا فاهميني، كريمة ودست ذهبي. وكمان يعني بصوا معلقة صغيرة من جيل التلميع. خلاص، عشان يديلي اللون اللي انتوا شايفين ده. فعملت رجل البيبي بالكريمة بحيث ان هي تبقى ظاهرة كده. ورجعت حطيت حاجة بسيطة خالص من الكريمة على الدست الذهبي على جيل التلميع، بحيث ان انا اخد اللون ده. واعمل بقى الاطار بتاع التورتة. طبعا هم عايزين نفس الشكل بالظبط.
وعايزين مش عايزين كتير، يعني مش عايزين حاجة، هم عايزين الشكل بتاع رجل البيبي والأرقام وبس، على كده مش عايزين أي حاجة. طبعا يبقى جنس المولود مبقاش فيه افتكاسات كتير يعني، أو شغل كتير. أجيب بقى فرشة الدست بتاعتي، طبعا دي مخصصة بالدست بس. بيكون موجود طبعا دست دهبي ودست فضي، فحسب اللون بقى طبعا المطلوب منك، أو حسب الديزاين اللي العميل محتاجه. بتضيفي ايه على الدست؟ في مذيب للدست بتشتريه من عند أي مستلزمات حلواني، المحلات اللي انت بتجيبي منها الشغل بتاعك. وفي ممكن تحطي زيت، بس يكون زيت طعام، يكون نضيف يعني. تمام، هبدأ بقى ان انا اخد كده على داير التورتيه من فوق بالدست كده بالفرشة زي ما انتم شايفين كده. لازم طبعا الفرشة اللي انت بتستخدميها تكون مخصصة للدست، يعني مش بتستخدميها في اي حاجة تانية. خلاص كده يعتبر التورتاية بتاعتي خلصت معايا، ما عادش طبعا محتاجة اي حاجة. ونبدأ بقى نحطها في الكرتونة. طبعا اللي هيسألني انت مطلعة التورتة بكام، في ناس كتير بتسألني وبتقولي انت ما بتقوليش الأسعار بتاعة التورت ليه. أنا المنطقة عندي أسعاري غير الأسعار آم، الموجودة عندكم. طبعا كل منطقة ولها الأسعار بتاعتها. خلاص كده دي أنا كنت مطلعاها ب300 جنيه، وجبت كرتونة مقاس 20. حطيت التورتاية بتاعته، بسم الله ما شاء الله. دي كانت التورتاية بتاعتي. و نهاية الفيديو بقى، ياريت تحطوا اللايك بتاعكم، كومنت جميل منكم، وما تنسوش بقى تدعولي دعوة كويسة، واترككم بقى في رعاية الله. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.